يا سورة الغاسية كفار لا كوفي مصورو بيجان مكية أجيد كلا مكالي وهي صورة المسيط ويسرنا آية مواني ورم آية أنكبرين آية بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاسية فكفار لا كتشاناتي كنبا بمعنى خدي hal bimana khadi ana te kan fa kabare yini garol be bal jabro min ana tala al khiyama lum to do ma ghasiyati li annaha kala al khiyama taghsil khalaiq bidan bi kufar la bi ahwali al islam kullu wujuhu yawma yawlu nyaada dawlu khashi'atun wal bikra majilalti ibe jirin duma ibe malure amilatun wal kada bar lalati nasbatu kada batala franti jatu nasabi wa ta'bil ibe kulam bang da tin jolol da tusla bo nyaadal dundila bar ñim fasar nya for nya flo be kan ni ko tusla naram wala men ko tesla naram kana soso da be sahata qira'atan sabiyatan qara nya waru lo nya bol kono bilumi ta'i tusla wa fatiha wal yasu ko tasla tusla naram ibadun laki ma kono wala ko tasla naram dun laki ma kono hamiyata meme kanji tusxa sa mindi min aynin jinyala aniyati meme kanji sadidul harara الكنول كلال ليس تعام دمر من ترى لهم جهنم دين جهنم كنو إلا من دريء فن دريء رو أكو دريء نوع من الشوك لا تريه دابة لخبسه غني فسون برخن بيان بغادو ما غني نجاو يا سابل ولا بكلا جهنم دين دمر غني يري جوبا لا يسمن من على غاتي أتو دمر لا أتا كندلا أتا تولون لا أتا نكوندلا ولا يغني أتكارلو كلفنا من جوين كابو كونغو ما تكونغو بلا تيبالو نغوندل وجوه يوم يجولو نيادا دول نايما دول بني مارن وينياري لشأي حال بارو ساب الدنيا على بطولة رادية أبي الدنيا للآخرة فنا أي براجو مندي في جنة البراجة نكون عالية ميمي كورتارين لا تسمع لاغية يدقرن دم لا غرنم كوم ميلا فيها وارجانا كونو دي فيها عين جينيا لبارجانا كونو جارية منك دبور لاتي فيها سرور راران بيجي مرفوعة من بكوتارين سانتو وأكواب أنين كوبو من يلانغو متبلاتيلا أكواب بلا أروى بلو بانتريلا موضوعة ولكن لن نفين رجينيا يلدالا دالا داو دالا سيكاسو ترجيب من تيكالي بي من نالا ونماري خانن كلا رانلو مصفوفة ولفانا بتكرين يالا دو بتوكرين دولا وجرابي يعني فين في ممتنالو كافيلو دارافولو مبسوسة ولا فينا فينتي أفلا ينجرون أكو فهر مدين كافيلو ما كافيته فيلرو كلبام بل فيلرو جماعة منتي نجر إتبار تحس فيلرو لما إلى إبلي كلا نيونكم موكا كيف كينيا نقول خاتلا نيونكم مودا نيامي نيونكم موبيبا أدانيا دريش كوان وإلى السماء نيسل تنيونكم موكور سلام بينا تعالى أكو إلى فيلرو كلبام كلا سانسانتو كيف كينيا لا رفيعة على سانغولي نسانتو على نيامي وإلى الجبال إتاتو بانكو كان إتا كونكول جوبي دبان كيف كينيا نسبة على كونكول بانكو كان نيامي وإلى الأرض إتامتو بانكو كان جوبي بان كيف كينيا نسبة على بانكو فيني نيامي نيمبيم كوان دوت فيستدلون بها حال ما ينتهي تلا كان نينكي ولي بيلا على قدرة الله الله نوما تعالى ما سكلنك وحدانيته على الكلام بايا وصلت أيكم وفر بإبل ينكم ولا لأنهم كانوا العرب أصد ملابسة إلى سترو شيرباك لها ينكم ولا سترو كل الباك ينكم ولا هذا كل ينكم ولا كوبالات على ون ينكم وكتلا وجمانو فجكري من يفهم كواندي هرمدين يفهم كواندي نيني مولا بان إنما أنت هرمدين مجكرون فهم كواندا لميتي نيشوندا هني مومن دياموي ينياب يندافع من بفلا بيرين ينكم fo konko fo banko fene nya fo san kortanya yalla ko nyima sota fanye fene yalla lasta itemanki bi musaytirin muhammad itemanki sartilati alayhi ima bal ni ayol na da jannin qabla amal bil jihad jannin jihad ayo bidana ka ko iteman tare bulare molma diya ko yake force ke bin ayo jire ya ayuha nabi ujahid al kufar wal munafiqin wa qul jalih ni ayol be bul katal
إلا من برفو مودون تولى من أقول لمن يرى وكفر كافر القانون فيعجبه الله تعالى سيان على أجاب ينقطولا على أكبر من وات ولا من الآخرة ينقطوش دنيا جا ينقطن دين كده كيفا كيك جونج إن إيابهم إبه مرودين غيرك سايا كولا إلينا بنت على كم ثم إن حسابه كولا يكونتبوني كروسوا كيبراج علينا بنت على من انت دافن تين كلاجي سورة الفجر فجر وفين كون سورة بجام مكية تجيتا مكة أو مدنية فجر مدينة وهي سورة نمو سلاسونا آياتا آية تنسبلا والفجر ألاكو آيكالي فجر ولا في تفسير أكو هذا أحد أقوال كثيرة في تفسير الفجر فجر ينفسره كما جمالنا رجي وقول علي وابن جبير وابن عباس علي لفكم ولم أنا أبو الله ابن جبير لكم أنا أبو الله ابن عباس أو فجر أول يوم من المحرم كون فجر محرم كارو مسكوتو كارو دو سابنا جوم بنتو سان كار فولو أتلي فولو أبو فجر لما من هو تو تفجر السنة سان كدام تولى سان فجر فولو فول فجر يمولا تبا أو فجر يوم النهر ولا بنا سلون سمان دا فجرو نيول فجر بولما لأن فيه أكثر مناسك الحج هجو باتو في مكة كولتو وفيه الخربات باتو جماعة كي لا ينفعلو أو فجر جلي هجة ولا بنا سلون أتي أسو فجرو لأن خرن به ليالي الأسر تلتان أولا تكين لا قول فجر وليالي الأسر وتو مليا متى فسر نياما ولكو بنا تلتان فجر أبولا قاتون لأنه خرن به ليالي الأسر والفجر وليالي الأسر والله أعلم قوله أي أصل جل هجة أرى أعرفه فسر له يالي نوكل إنما ذكرت يوفينكم لأن أفضل الليالي سورة البيت سمنته أصلا سان سورة البيت وما ذكره المفسر أن فسر عليه من فوق أحد أخوال وخيل هي أصل الأواخر من رمضان دولك سنغر تلتا لبانا وخيل دولك أصل الأول تلتا فرو من المحرم مسكوتوكنا دولك سنغر تلتا لبانا دولك بنا تلتا فرو دولك مسكوتوكنا تلتا والله أعلم على اللي أعلم بعد تعالى كدرو والفجر أي كلي فجرون سلام فجر جمعة والله أعلم بالونا النوالي بيجي سايبول فمانتهم وليالي أصل أن بنا تلتان وتملي أن يفعل ليالي أصل بنا تلتان لا وتو بنا تلتان فجر أولا والشافعي أن ينفلا فلا يافعون من على يدا والبيماريو ماتي على تيدا لا ماتلش والوتري أن كل أنا لا كليا وما لا منسى لا كليات أي فين أفلا دا من كل شيء خلفنا جوجين فلا منسى والليل أن سورة هنا يجاي سرين تون سورة تات مخبلا ومدبلا سورة يا قولي ولا يناتلي هل في جالك خصم فكالي لبو كالي يربان ليجي هجرين دون كلين ولا حكي ما دون كلين هجري جام أخلين حكي دون كي وجالو خم هجوم لا تعجبون يا كفار ما تسمع كفار على بالي أنا كتلل ألم ترى محمد فيما لندروك فيما جيروك بما نيالون بما نياجر كيف كينيا لبان فعل ربك ما يريد من بالا بآدين كلا نبي له هود لمول إرما ولم آدي فلوت إرما آدي الأولى فإرما أتف بيان أو بدل ومنع الشرف للعلمية والتعنيف جاءت الإمادي من غير لو فين جان دونكيت الطول كان طول الطويل منهم 400 جراي يموجان دول بيجي نونكو لو كمنان موجان بالله موت فانا من غير لو جام فين لو فين جان دونكيتي بونجان لو التي ata sati lam yukhlaq misluha ala ma nyongo da fil biade banko satel to woto salan ko ala fa ngom sade me nyongo won soto ha salan ko satel tit erama dole ko khila dole ko hiya madinatu banaha shidad bun adi dole ko shidad bun adi sate nyillo wa hasil qisatu akisato be kafru nyomo annahu kana li adi ibnan adi dinke fla soto ha shidadu bije an shadid fa malaka ba'da hulfuluna da banko mara atlafa kola o qahara al ibada jumlu forcé
ولي بلاد بانكو بي فورسي كبانكو ميمارا فما شديد فلو فاتوتا وخلص الملك من سيا لبان دك خالص دي سيداري دمي فملك الدنيا سيداري بن ادي دنيا مالا ودانا له ملوكها الدنيا من سكيل سون تمكابر وكان يحب قراءة الكتب القديمة الكتاب فلو الكرام وكان باكي فسمي بذكر الجنة أرجنا في كومي وصفتها أن أرجنا من كتب ودعته نفسه أن يأكلي إلى بناء مثلك أرجنا نيولو دنيا وتوان فورو سابل على الله ألما وتجبرا أن فنجان يندو فروي وحب يا في الله بن من دين عبد الله كم عبد الله بن خلابة أنه خرج سيدار فدتا في طلب ابن نيونكم ونينوت له سرد نيونكم من بويت يالا ما نقول سوا نيافيتا بيان اي بوري اي دوغلولا ا فينيو لوندي بكا من سافا ني فني بانو فبينما هو يسير وتما بتام كان في سهار ولو كونو ادين يو خال مدينتي في تلك الفلوات انا ساتي جي ولو كونو عليها حسن تاتو بال وحول حسن خصور تاتو دال بنيان بيجي كسر من سياره فلما دنا من هاتونا سوتياتا الجنة أجي أن فيها أحدا كومو بيوجي يسأله من أبي منين قال أن يبي على نكمو في الدنيا فلما إلى خارج من بولا جي ساعته ونكمو ولا داخل من دون ناجي فنجل على دابته أن دابلا أجيرا بيان كوتو وأخلها على بيان سيتي وصلى سيفه على فم بوسي ودخل من باب من ساعته بودال فجاء هو بوابينا bawa bayni ajibayna ay bunda kan fla darje mo kemen ni balati o huma murassi an bil yaqut al ahmar wal balo be abeni yaqut wulen sano façon lulu façon lam wala mara ajalika dahsa bila waja piut fa fataha al baba bunda ila dakhala dunta fa jawa bil madinati lam yara ahad misluha ay sate min ana mana men nyonji fa ja fiha khusurun mutum bunjal bi fi gul khasr minha khurfam bunjan kono بون باكون وفوق الخرفي وفوق الخرفي خرف مبنية وبون كان بون دو بلورن جي بي جهب سنو لو في ان كل فرو واحجار لولو بيرول وليكون ياخوتو يجابوا ابو تلك الخزو بون جام بون دال مثل مساري باب المدينه يسافو ساتي بون دال بنيامين يقابلها بعضها ببعض دوبتين لين دولا وهي مفروسه كلها باللولو يا بيبي فينير اللولو درابول وبنادخ المسك يعني كربان جيو وجعفران فلما عاين جالك بدا وجه ولم يرى احدا مونا من جيريكي مونا من نيونجي حاله جالك وياسلم ثم جاء الى اجخاتي فجاء في تلك الاجخات اشجار مثمره انا تيري دين جماعه فنجي سان كونجي وتحت تلك الاشجار يرجول كوتو فنا اني هارو دارو بيجي يجري ما هو من جيب بورلا في خنوات من فدة كود فورو كيران كونو فقال رجل كيكو في نفس فونتو حاجه جرنا الجنه وحمل ما عمل لولو جماعه انا ورجي ومن بنادي خمسك هاي اي بنادي هو هنا كربان جولتا جو جعفران هانا جعفران ورجع الى اليمن سيتي يمن واجهر ما كان ما هو فيما بيدن من بافي وحدث اي ملك بما فنرى اي من جرى تامكن فبلغ جلك معاويه وكم وسيله معاويه ما فسيده معاويه كلا كيا كان فخدم عليه انا تما جوايا فساله ان جلك معاويه سيدارو ني كاور فخص عليه ما راى من جاي كيساتو ني فو معاويه فاصل معاويه الى كعب الاحبار معاويه فنغا كلا كي كذا كعب الاحبار كان فلما اتاه تمام انا لكن قال وكاك يا با اسحاق يا با اسحاق هل في دنيا مدينه من جهب فدنيا جان ساتي بيا ميم سن ساتي تيبا ميم لورن سانو في لان غولو قالنا وكاي ها هي ارما جات الاماد ارما جات الاماد اتلا فانا فكانو كون بنا حشدار بن ادا كاي حشدار بن ادل ساتو نيلو قال كو فحدثني حديثها كاي كاتن دا كاتل فقال لما على رشيد بن ادي عملها اخر عليها 100 قهر ماني ما كل قهر من 1000 من الاعوان وقرب الى ملوك الارض ان يمدوا بما في بلاده من الجوهر اي كلا كي بانغو مانسكي بيل يا سانو من بيبان لولو كو بيانات بي يا فونتين كاسام باجي وانا تلاكو ارما جاتلي امات من كده لو في جانو التي ساتل مو ارما جاتلي امات لم يخلق مثلها على ما نيو دا في بلاد بانكوكا وسمول أن سمونا نقول الذين ولا مولتي ولا مولو جابوا يكون في الصخرة برولة فرقالو بنيان وكونكول فا وتاني هجونا من الجبال بيوتا ناكلام كمان كونكول فرقالو بنيان بالوادي دالو كنو وفرعون أن فرعون جري أوتاد من غير تونتي تيجي على ينهار دولة موت تونتي نان يتدو 4 أوتاد يسدو إليها يدي ورجلي ما يؤجبه
abe mo mi yanka ngata ke buldo pempenjan e buldo pempenjan shindo pempenjan do pempenjan ila ni slogo da bero le stoka alladina walla moldi takhaw mel fi sakhinte yata fi bilal banko kan fa aktharul fatale tinyaro shene fiha dunya banko kan faro fa sabara rabbuka imaru na bondir kali hon ma sawta ajabe yanka ngato chatola inna rabbaka imaru muhammadu labil mirsadi abe batundir dingirade ngulo kono jibe jata dala kilinto je sayam danno eta ay juju wodraje do safa jeje anin gido e mabo je ala diya ko ya fo enemi dina don pamma e fa altara hanan bi hanmani le batundir dingirala to hanmani de kanala bana ko sugula ko fal mautu babun kullu nasi dakhiluhu ko sayam bunna mo be be dum najel wala fal mautu kaasun kullu nasu saribuhu sayam kaasolo de be ba jemin inna rabbaka mario labil misab batun dingra abe jon batun de jon takana lama fa amal insana halmanin kafiru dum ijama nin tuma min abtalahu ala ya jarabi abtalahu rabba mario ya jarabi fa akraba wa abunya naflola wa na'ama wa yani man fa yaqula safu rabbi ma da akramana yambunya naflola wa amma ijama nin tuma min dum abtalahu mario ya jarabi fa khadara alayhi rizqahu ya harji de tindam fa yaqula safu rabbi ma da ahanana yendo ya kala bunya mangi nafutiyati doya mangi fukhariyati ñin kala ko to moti laysa al ikram bil ghani buña soto mangi nafutiyati wal ihanatu yani laysa al ihana do yaro fa do ya soto ko bi fa fuare kaba ni fen debu tay mo buke danko inma huwa buña bitaati ala batolo ni mo kare mo khalsa dina mo khalsa hanni fen tabul mo kenno ko ta kawari mal do khaya wal ma asiron ma ala sosoti ni mo kare gene la kare mo kunna kare mo fu hanni milliard babu mo kenno ko ta nyakon ditoro وكفار مكة لا ينتبهون لذلك بمكة كانوا في كوني وين يتلعب نافوتي يالا موبايات فنتام فنتا يام غايبورت بالي وكمو بلا ومانك بونياتي ومانك دوياتي فنتا يامانك دوياتي فنتي يامانك بونياتي mo kende yani ku kende kele be kele mo bati ko kurun kele be kele mo nder la yakri mon alati be kala timul bunya ibuge ni nya la yufsinuna ilayhi ma khinahu ilo banna e buga hina kilo non la yutuna haqqahu min miras kele be kele non hakodil wala yahudduna ibuke fan susuri be mo susuni ala ta amil miskino do mon doka wa yakuluna tulasa ka ketla na do mo aklan do mor la lamma meme kafru nyoma musul niyo lamama sadidul lamami nasibun nisa wa sibyani من الميراث مع نصيبهن منه أو مع أمالهم دين اللي مسؤولين يكاكا في تارم ويحبون المال بينافلو كانوا لا حبان كانوا الجمع من بسيارهم يبقى نفخ كلا أتوني عمله إجادو كتل أرونين بانكو كاتين كاتين تدكان كاتين كاتين دكان كاتين كاتين بانكو جرى جرى فولو في من باكا بيبويتا وجاء ربك يماري ولا يامرون أتا والملكوت هم ملايكول صفا بسفرين صفا بسفرين وجيء ملايكول نار يوم يجولون بجهنم جهنمتي ملايكة ولتا ولا نين جهنم بين العجلو بيبلو ملايكة ولتا ولا جلو ملايكة ولتا ولا بامترين 70,000 جمام جلو ولتا ولا كل جمام بأيدي 70,000 ملكين جلو ملايكة ولتا ولا بامترين لها جفير وتخيج يوم يجي ولوم يرجعكر الإنسان هم اللي كافروا سيميرا سيافن كواني وأن جكلا كوانو بنفكر نيالي له خلنا كافروا يقول أصحاب كفر الله كل بلندرو في يا ليتني هي نتونتي خدام دون خير تمنني لإيمان لحياة الدنيا بلوي تراتميتا فيوم يجي ولوم لا يؤجب أحدهم أتلا دافن كلي يهانغتلا أجابه هربن كافروا يهانغتو نيونا ولا يوسف أحد وألت هربن كلي سيتلا وساخه هربن كافروا سترو نيونا يا أيتها الناس بيتني كندو المطمئنة من ما فارن المؤمنة ارجعي مرو إلى ربك كدي ماريو كان سايات موتو مؤمنو يكافا يونيال رادية من كده دنيا لا ألتلا لا براجولا مرضية كده دنيا فنت ده سيدو قولوا موفر نفسه من تمت فادخلي سيدون في عبادي نجون كنو ودخلي سيدون جنة النار جنة كنو آمين سورة البلدي أكو ساعتين في كل سورة بجامع كلا جري كلا مكره وهي سورة نمومي يسرون آية مؤنم لا أقسم لا زائدة مبين قليلا بحاجة بلدي ما كساتلا وأنت تم محمد هيلون يبي حلال يارني بحاجة بلدي ما كساتلا فهم دي أتياكي
walidin ani wulula wala be ma adamati wa ma wala dan be ma adama men be wulu ne be ma adama na din fo e dunya be defo may ko adama din da kala khalaqna al insana ko wallahi na adama din kafiro da fi kabadin batala kono kolaya ani dunya ma siba ko la kala ma siba ko yukabiru masayib dunya wa sadaid al akhirah ayahsabu fahama din kafiro sin jigre ban ha olom abul asad lamaten bun kildata la sembo alla ni khidra ko alfate nor kilaba alayhi yama alla ni khidra ahadun kumo kilde nor kila alayhi yama ba wa wallahu khadir alayhi ala ya nor yaqulu ad halban kafiru ba fula halakitu nga halakire ke muhammadu jawyato mala naflo lu bada mi misal ka naflo financer pour ka kila watan aya hasabu fata kafiru sin jigre bang alla mi rahu ahadun kumo kilim maje abo men ke gam bala ala ya jere de ala ya lon de alam najal ala ko fomman keri ke lahu ayam ayne ni ñaflo la istifham takhrir la fomma ñaflo kay bi wala ñaflo ka tay na fontala man ñin sam bi wala ntala sam wali sa anin ne fana ko safina ni da turfulo wa hadaina hu ngakan ni najdeni silafula la khairu silwan ku jaw silo fala ahtahama mulaba katamato dunna al akhbata fala ahtahama muna halla hana katamato dun al akhbata kuto mentendo la mentendo be labandi memo kutendo labati ama adraka kila me londi ni babi man yel mal akhbata mun mo lotendo labati niyama akhba allati wala fati yahtahimuha samani ka forcer dum men kono ta ajima bunyalo kama lisani ala kunyaye fakura kabani wala jokka jon kam foroya aw iti amu foka miskino mo ndi fi yomi lungoto jimas khawatin konko dun kela o konko dun ke yetima akdale timol tiban jama khrabatin men kada bari masutun dun keti ibadi men bana dinga do yari aw miskina fo miskino jama trabatin men kada fuwari ya dun keti nyaye kay matraba ala noto sala banko la fuwaro ga hani handula kenda hayna silaje summa kana ko la keta من الذين كفروا المعامل من ليمانات وتواصل نيويا ما بالصبر صبر ولا على بتوكان أنك صبرك على صوت وتجير الصبر على الطاعة والصبر عن المعصية كصبرك على بتو أيسر وسنة وكصبر عن المعصية على صوت وتجير أصلا وقول يا وتواصل نيويا ما بالمرحمة هنا ولا كهنا دافع أولئك ومن كتم مولو أصحاب الميمنة ولا مول ولا نقول ولا جينا مو ألم ولا لكم ولا جينا مؤمن لون كفر كافر ياتا بآيات ناكون أيلما هم اللي هم أصحاب المسيح ولا مول مرارا نقول عليه النار كما بقول ما موسى لهم أداك تا سكي فنت موسى دا متبخاتو أبيك يا دابي كيما سورة الشمس وشمس ولها في مصر بيجان ما كلا جدا كلا ما كلا وهي سورة من 15 آية عن اللول والشمس على كو آية كلا تلولا والشمس آية كلا تلولا تلولا ما تلامري وانتتي ودوها أنا أولها تلولا والخمر آية كلا كروفنا إجات لها نتوم من كرو لان كلمة أفنتتا تلو بيواتو والنهار آية كلا تلكون تلا إجا نتوم من جلها لان كلمة أول تسنتو والليل آية كلا سورة لا ونين بيد على ما تنتي ماريو ما تنتي إجا نتوم من يخشاها سورة دي وخفار لوكي أي فيما بيمورا والسماء أي كلا يسمى على ما تنتي ماريو ما تنتي وما نين فيما بناها أي سان لون فيما من بيكون فهو في نابك يسمى بابيكون ولا أرض أي كلا بانقولا على ما تنتي ماريو ما تنتي وما نين فيما تهاها أي من بيفي أفين من بيكون فهو فيما بانقو بفين ريكون ونفس أنين نيوفنا وما نين فيما سواها أي من كان يندافع دارود فألهمها أي نيو للحمد فجورها على كوكورونغا وتخواها نرى على الإسلام بمعنى بين لها على لن تمندرك نيوني كافر ني مسلمني تاريخي الخير خير وسلافلو وصار من كوجو سيدا يتلي باجو الإسلام في بتا خير ولا فكوجو ولا قد أفلح من بل موي ني باسو جاكاها من غانيو سنن جنبون وقد خاب ما مو جيغلتي تا كسارتا دساها من غانيو نخوندي على سوسو كولا كجبر سمودان كولو سالكو لمودي يفنندلو كي تونتا هند بتخواها إلى فسخنتي يا سابولا يجتمع من أنبأسا أسقاها إلى كنا كوبا ترياتا ساتي كوي خدار جانكدي ما أنا ما صدق فتوكم أتلي نكم وفا فقال له رسول الله الله كلا سالهكو سمودان كولي ناخت الله الله نكم مسوني على تجي وسخياها على ميلون أي مين على شربها في يومها وكان له يوم وله يوم
non ko mo ni lunga babu no sita na da la kolon kana man kono jab ke fonyo sa te mo le milum sa te mo la milati sukat la kolon la wala fasila ko te bata da islam be yana ni sa te ta nyo fali ni jiyo ko ba fara akoy na khata la wasufiha alla nyon ko mo ala tugal kana fa jankadi mo sa te bay be la kam men kan ko dara wala ya kan so ka boro kanyum ko mo fa ade kayno gonde sonna furi nyon ko mo fuddita nyon ko mo dimba adin mo wala non nimme def non lay non biti nimme def keke biti iye bay man natu ala yak ya hanga do aksa ko mo ja jiyo kan sa te mon si al tala na na fa ko jiyo ko ka tani sa te mon tema na de mi lumena wulu mo ta ji sorla ma dum ko hadan non na ta ko si so wala bere fena fete ndaw nyon ko mo funta ko non ko mo kono ma kawul wala dir ni me def non lay non biti ni me def keke biti ka fa keke la ke non toti ci ba bin to me branta e man son o be kola akete hanga toti fakajabuhu annabi la salahu ya tonya tan honni ka soso ka fani yani man son fa akharuha e nyon ko mo faso tege ka fa ha o man ben fa dam dama rabbuhum imari ona na bitrike alayhim itil samudan kol me yahan tola bi jammi hede bin wo sawla fa sawaha aye ibe kanande bi mana aye be fa damamatu alayhim ay ammahum aye be logu biha falam yaflutu minhu ahad muklim man kana jibril le wulte ko no be fat wala ya khafu ala dum man silam ukhbaha ko mola ala ka halago kele abuka silam ko wala ko sinata asoto ni hala bale ni molu fa e kasila ne men fa ila molu kan tawuli soro leyli o leyli jaya safi mo soro bi jan suto soro makila jide kila makal wa hiya soro ni hida wa sirna ay mon ni kili o leyli ala ko ay kadi suto la e jaani to mon yakhsa di bo ku farta tawni banko tema dunya be dibita wonna hara ay kadi tilkunde la e jaata jalani to mon tilo noro lankere mata tawni banko dunya be koyta wa suro dala mate ala jamalo mate tilo dala mate jamalo mate وما أنا في خلق على من درا أجكر كيته والإنسان مسو رمما آدماني هوا أن الدنيا كين الدنيا مسو به har kun sa muskili fana bo kon le men ga kiyasa le musiyaso inna sa'yakum wa tilhamil la baro la shatta wala bi jensen dinna dole ka duniya baro ke kata jahannam dole ka baro ke pour kata arjanna fa amma man mu'min do aata ay nafludi alay واتخا سلنت على وصدق حيث يندرج بالحسنى لا اله الا الله كمول فسنيسره من وصلنا لليسرى الجنة باروي واما ما بر مؤمن بخلا كتم كنيات اما سون على حقودي واستغنى بنايات نافلولا ان واستغنى ولا كارتا على براجلما واستغنى عن سببي على براجو كارت منشورولا وكجب يتونيا تنفندر كاي فنندر بالحسنى على جنة فسنيسره من وصلنا لليسرى جهنم باروي وما يغني ماله ولا نافلو تكارل كلا عنه وما إجاني انتم من تردى بويتكي ما كنوا كحلك إن للهدى كندو علينا بنتال البلو وطالما علينا كندا أكو كندو واتل البلو كندو شلو قال كمان دي لتبين طرق الهدى من طريق الدلال لمن تسلامرنا بالشروط الأول ونهينا عن ارتكاب الثاني وإن الآخرة لنا بنتال الانتال الأولى من الدنيا فمن طلبهما مما دنيا لا غرانين من خير ان انت لا تلبلو فقد اختار مالي فوتس لولا فانجرتكم نال سلندي اتل مكان كلو نارا كما ان تلجا من غير ملا ملا دونكيت ولا يسلاها موت نو كما كون الا الاسخاف كنا غو الذي كنا غو مود كجبا من النبي موت ناتنا هوندي وتولى يقول الايمان يا وسيجنبها الاتقى على سلنا وبنا دنا ارجنا كنا الذي wala nasilna moti yuti mala wa kana nafrodi yitaka baseniyari alaya bi ay yukhruju lillahi ta'ala aya funtini ala jato kama la riya an wasu kamate wala sum'ata wala moyri kamate fa yakunu zakiyan askisani ala di indala alaya wa hajani ayoyin najala jida fi siddiq abba khar siddiq la ko radiyallahu anhu ala dunya lama ta'ala man sakalanke lamma tumu min asra bilaran ay bilal sam al muajjab bilal mi ba yankan kan ala imani ala imani yakam wa takhahu ya kamfur yandi fa khala kufar kafirul ko inma fa'ala jalika ay bilal san kafur yandi ayo bara na liyedin kan lahu indahu ni nya sawla ni nya men baye ay fulan nandita atala kafirul fina ko ma min ni'mati ni'ma kiliman tarakina li ahadin
موكلية عنده أبو بكر الصديق بتا تجي ني سافا أيوة كسرار لانت بلال مانكو دين مانكو أبو بكر الصديق ني سافا ولا نا بلال سان كابون دي جويا ماروكو كافريان دي على كام إلا بار بلال يو أبو بكر الصديق يو بارا ابتخاء وجه ربي أماريو جاتو نين كام علي آلا مما كلام كيرا بكتارين فكارا بارا جونين ولا سوف واجب لم يرضى على أبو بكر الصديق صنع فاب الدنيا بما يؤتيه من الثواب في الجنة على بعض سنة براجع من الجنة كون والآية أكو آيوني تسمع لك كفن ورك من فعلي بارو لا مثل فعله على بارو يوم تسمع من مو بكفر آيوني كون فعل من بارك مثل فعله أبو بكر الصديق لا بارو يوم رضي الله تعالى ما الدنيا لا أنه ما فيبيدو أطلع سامري جمعنا النار كماما ويستوى سامري براجع أبو بكر الصديق لا بارو يوم مومن نينو يوم كي على بارو يوم كده فنايل أو دمان كده فأبو بكر الصديق دمان دم بلال وتمو أبي كافر لو بيبايع من غيره أبو بكر الصديق كفيا فقالن تلو كل كبير ولا كم نيا لا كان يبغى يقول أحدا أبو بكر الصديق سانو رتلوتا أتاتا أمية بن خلف أكا على تتخي الله في هذا المسكين أكا يرسلنا لنا يعني مسكين ولا كوربا خلاك أنت أفسدته يتلي أتينا يتلي أكمل زمودي إتلي أتينا فأنخرجه مما ترى أبي من كونه يبي من جيرا أكيسين نجي ففي رواية في لارو دولتو أنه فداه قابو كسيتيكي بلال كوما بريتن من جابي سانو فريتلو فاسانو وفي رواية أنه خال له دولو كاينكو عندي غلام أسود أكا جون فين دو بيمبولو أجلد منه ولا سمو ولا بلال وأخوة ولا ورث بلال وهو على دينك وبيل كافر يا دينك ومن صون فأتاه له دولو كابو كسيتيكي جون فين تايادي أمية لا وأخرج بلال متفا تخوى يا كام فريا وقال سعيد بن مسيب كو بلغني ينكم فتنين دما أن أمية بن خلف خال يا أبي بكر في بلال لقوت حين قال له أتبيعه أكايت من في بابا فلما خال نام أكايها أكا أبيهم بابا فلما بشتات بس بستات عبد الله أبو بكر لا جونا توم بستات أكاي مبافير لما ولا وكان نستاتي صاحب أسرة آلاف دينار ونستاتني ولم دينار ولتنا تيوتي وفي المعنى لندن وجوارا نجوم أو مواسع نبيه مثلا وكان مسرق كان في لنكا فولدي حمله أبو بكر يا دونندي على اسم اسمها كان على أن يكون ماله على نافلو بيك له أفانتاتي فأبا يبا من سمي اسمها فأخذه أبو بكر ستيك كم فندي فلما قال أمية أبو بكر ستيك أبيوك بني جون وافريما بغلام كيلا جون للنستات أختنمه أبو بكر يا تني مرتين وباعه به أيا فلما مالا على جون النستات وكان قد أعتق بلاكة لا كم فرندي قبله نياتو ستور خابي جوورو وجوورهم عامر بن فحيرة عامر بن فحيرة مو جون لوتين شهد بدرا أما بيت بدر كيلو خدان خدا كيلو وختلا يوم بيري يا فاوت صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين من غير مصورا ورجو صلى خطوه كلمة الماجي وقال على يامر على منك أبي بارد على فتن دول على منك أبي تولاتي فين في نادي على لوت أجل كيلا يا من دول باركا شوف من دي على من دي كيلا لكن دول باركا أحرفه بكرين إلى مكان الدنيا سيمات أنا جالك إن دابا أنا يفرم باني وبان شكر دمانيا كلا نبالي ما ذلك الله بيعلم من ذلك الله يشهد اختيار وكرمه يا الله صلى الله عليه وسلم